أستاذ فؤاد، في ظل توافد الآلاف النهارده، في ظل توافد الآلاف للإدلاء بصوتهم وترشيح حضرتك، رأي حضرتك إيه في الانتخابات بوجه؟ لا، الانتخابات تسير سيرا منتظما، وده دايما هو النموذج الوفد اللي بيقدمه، لاحترام إرادة الناخبين، انتظام سير العملية الانتخابية، ده عرس ديمقراطي، ويعني كل الناس كانت متوقعة خلاف ذلك، ولكن دائما الوفد بيقدم النموذج والخطوة. في حالة تنصيب حضرتك رئيس لحزب الوفد، ايه اول حاجات اللي حضرتك هتتبنى تنفيذها على ارض الواقع؟ اول خطوه تنفيذها على ارض الواقع ان احنا خطاب الوفد خطابا سياسيا قويا واضحا يحمل ويكون معبرا عن ثوابت الوفد وضمير الوفد والاستعداد لانتخابات مجلس النواب القادم. طب هل ظهرت بعض الخلافات ما بين المؤيدين للمرشحين الفترة اللي فاتت؟ لو حضرتك تم تنصيبك كرئيس للحزب هيتم احتواء الموقف ازاي؟ دي فترة تنتهي وفي الآخر نظل جميعا أعضاء في حزب الواحد متوافقين متحدين تحت مظلة الوفد. شكرا جدا لحضرتك.